هذه اللي على ال1000 دينار شنو هي؟ ماكو ربع؟ الربع ماكو عند احد. ما يشتغل بالجامعة الربع. رسالة الى البنك المركزي العراقي، الغي الربع. بس دقيقة، بس دقيقة، بس دقيقة. شنو هاي على ال1000 دينار؟ شنو يا جامعة مسجد؟ اسد. هذا اسد. هذا أسد ملك الغابة. صح، اي والله صدق هذا اسد. كلش صعبة. صعبة؟ جسر صدام؟ قصة صدام. خليني افكر، اسال السؤال سهل. تعرفين علي الوردي؟ لا تطلع هذا اللقاء ارجوك. هاي 5000. هذا الشلال تعرفون وين؟ شو اسمه؟ هذا بالحلة. بالحلة؟ قالي علي بيك بالحلة. هسه شنو هذا؟ منارة أدباء في موصل. قريتها من انا وغلط. شنو؟ منارة ادباء. منارة الأدباء. لا، الحدباء. الحدباء. حدباء. احنا ما لنا دخل بالجغرافيا. يابا بيش لكم دخل انتم؟ اختصاص وطنية. عادي. اختصاص عملات. مو اختصاص عملات؟ اي والله. من اختصاص عملات يشاركنا بالتعليق، من هذا اختصاص عملات؟ تعرف شنو هاي على 25؟ هاي ملوية. ملوية؟ كان نفسي اتعرف بحضرتك من زمان. على 25 ملوية؟ شلون دا احاول اشوفها ملوية ما دا اقدر. انت اليوم لابس مناظر وما اشوفها. لا مو الملوية والله، بس هو عاند وياي. هذا الشيء الموجود على ال 5000 دينار شنو؟ هذا حصن الخيضر. احسنت، حصن الخيضر. يابا طالعين انت، هاي قاصة مو جزدان. زين هذه شنو على 1000 دينار؟ المدرسة المستنصرية. صح، المدرسة المستنصرية. معلوماتك شكشك.